السلام عليكم. الموقع ديال تيمو حط لكم هذا المنتوج هذا اللي عبارة عن قطعة الكاميرا الأمان اللاسلكية اللي الثمن ديالها غير 57 درهم، والتوصيل فين ما كنتي. ايوا فاش كتسنى؟ دخل الموقع ديال تيمو ودوماندي على المنتوج ديالك. راه مع تيمو راه ما كاينش شي حاجة سميتها المستحيل. ايوا ذلك قبل ما يسالي، لو وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير معاك واحد اللايك، واحد التعليق زوين بحالك، وتحياتي للجميع.